نزلا بلا ريب ولا نقص به نستبصر السبلا به منهاج أمتنا به نتجنب الزللا هو النبراس يرشدنا المسائل بتاع خلاف شديد انه المأموم في القراءة الجهرية يقرأ مع الإمام ولا ما يقرأ الفاتحة؟ هاي دي خلافة معتبر جدا، وبعدين يعني كلهم أدلتهم قوية بالمناسبة، لكن ما فيها إنكار يا شيخ. لا ما فيها إنكار. شيخ اخونا عبد العزيز ده ما شاء الله من الناس اللي ربنا اداهم صوت جميل، يمكن تخليه يقرا لنا حاجه شويه كده. يا سلام ما شاء الله ما شاء الله. والله يا عبد العزيز بارك فيك يا شيخ. والله يا اخي ما شاء الله سمعنا كده كلام الله سبحانه وتعالى، حاجه خاصه للشيخ كده ان شاء الله على طول يا اخي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. يا سلام ما شاء الله. والله أحسنت يا أخي. الله يبارك فيك يا شيخ عجيب سبحان الله. يعني القرآن ده كل ما تسمعه كده بتحس ب سبحان الله كيف يا أخي. يعني عشان كده النبي عليه الصلاة والسلام قال ما أذن الله لشيء ما أذن لرجل يتغنى بالقرآن، يعني يقرأ القرآن. أذن يسمع الله بكل شيء سميع سبحانه وتعالى، وهو السميع العليم، يعني هو سعى كل شيء سمعا وعلما ورحمة وحاط بكل شيء علما، لكن يحب الله تعالى أن يسمع من عباده أن يقرأوا كلامه. عشان كده ابن القيم رحمه الله تعالى قال ما تقرب عبد إلى الله بشيء أحب إليه من تلاوة كلامه. عجيب سبحان الله. لأنه شوف أنت لما تقرأ القرآن، شوف القرآن أمرنا بقراءته وأمرنا بالسماع إليه، والنبي عليه الصلاة والسلام قال لأبي موسى الأشعري رضي الله عنه أوتيت مزمارا من مزامير داود. ولما الرسول صلى الله عليه وسلم سمع قال له رأيتني وأنا أسمع بقراءتك، ده قال له علمت بك يا رسول الله لحبرته لك تحبيرا. فيعني وقراه النبي عليه الصلاه والسلام. شيخ دي لو حبرته لك تحبيرا الزول لو حسن صوته معناه ما في حاجه. لا ايوه ما هو النبي عليه الصلاه والسلام قراه، بس دائما زي ما مر معنا قبل كده الاخلاص اهم حاجه، الواحد يسال الله الاخلاص دائما، يعني يسال الله تعالى ان يرزقه الاخلاص. وليس منا من لم يتغنى بالقران. يتغنى بالقران قالوا التلاوه والتدبر والخشوع، ويتغنى قالوا يستغنى به. يعني شوف انه القران ده احسن حاجه يملكها، ما يلتفت لي ما عندنا. لا بسمع القرآن أهم حاجة، الباقي ده القرآن كوم والباقي ده كله كوم. شيخ مرة سمعتك في الخطبة بتاعت وفاة شيخ نورين رحمة الله عليه رحمه الله، قلت يزيد في الخلق ما يشاء، قلت إنه ابن عباس قال الصوت الحسن. الصوت الحسن أي نعم، قول معتبر جدا. نحسب من إن شاء الله تعالى بإذن الله، ويمشي لقدام بإذن الله تعالى. يعني دي موهبة يعني من الله سبحانه وتعالى، الإنسان يشكر عليها الله عز وجل. إن إنسان ربنا يديه مش النبي عليه الصلاة والسلام قال له علمه بلال فإنه أندى منك صوتا. إذا كان في الأذان فيه الأندى صوت فكيف بالقرآن، يعني مش كده؟ أيوه. شيخ في مناسبة شيخ نورين رحمة الله عليه مرة كان في مقطع كده لواحد ما عارفه فنان أو حاجة زي دي، جايب آيات لشيخ نورين بيقرأ في آيات من سورة الحشر وهو متأثر معاه شديد وهو ما فاهم حاجة، يعني بس تلقاه بيتأثر الحاجة دي، يعني الفهم لا مش يعني. ما هو القرآن فيه سر عجيب جدا، وبالمناسبة يعني كثير من الناس أسلموا بما سمعوا من كلام الله سبحانه وتعالى. ويعني أنا لاقتني قصة واحد بيحكي إنه تأثر بسماع الشيخ عبد الباسط عبد الصمد وما فاهم أي حاجة، هو بالمناسبة هو ما فاهم، يعني ما بيفهم اللغة العربية أصلا وهو أوروبي. فسمع الشيخ عبد الباسط عبد الصمد رحمه الله تعالى يقرأ فأعجب بذلك، وزمن الأشرطة الكاسيت دي ما حاضرنا مش كده؟ بس محمد ده الاحتمال يكون حضراش. شال الشريط وبقى يردد معه وحفظه، يعني حفظه. بس الشيخ ممكن برضه معلش نقول انه يعني سماع القرآن ده معجزة من معجزات القرآن ذاته. ايوه هو سماع القرآن معجزة، وحفظ القرآن ذاته ما معجزة. عجيب. يعني رب سبحانه وتعالى قال ولقد يسرنا القرآن للذكر، تلقى الواحد ما فاهم أي حاجة في اللغة العربية ومع ذلك يحفظ كتاب الله تعالى.
يعني زي ما بيحكي لنا شيخ عبد الرشيد صوفي، يعني قال بتلقى ولد صغير عمره 7 سنين اسمه يمكن بالعربي ما يقدر يكتبه، تلقاه يحفظ كامل كتاب الله سبحانه وتعالى كاملا. فدي رحمة من الله سبحانه وتعالى. في حديث ابن مسعود قال اقرأ علي، قال سبحان الله أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال عليه الصلاة والسلام إني أحب أن أسمعه من غيري. يعني وش منك أنت؟ لا، أحب أن أسمعه من غيري. ولذلك الإمام النووي رحمه الله تعالى ناقش أيهما أعظم أجرا، أجر التلاوة ولا أجر السماع؟ في النهاية رجح أجر التلاوة يعني أعظم أجرا، لكن السماع ما حاجة سهلة. ودي ذات الدعوة للناس، يعني الواحد يقرأ ويسمع، لأنه السماع بيصلح لك، والسماع بيذكرك. يرحم الله فلانا ذكرني آية كنت نسيتها، ده كلام النبي عليه الصلاة والسلام. واحد يقول لك طيب وين يا أخي ربنا ما قال سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. نسيتها هنا يعني شنو؟ يعني مرات زي ما قال عليه الصلاة والسلام ليلني منكم أولو الأحلام والنهى، إذا نسيت ذكروني وإذا اختلط علي فتحوا علي. وده في الفقه يعني، ورا الإمام يقفوا أولو الأحلام والنهى على أساس إنه يصلحوا الإمام، أو طرأ أمر طارئ للإمام ممكن يستخلف مسائل فقهية يعني، فبيذكروا الإمام إذا نسى، إذا اختلط الآية قراءة غلط دخل سورة في آية في سورة ثانية يصلحوه. فالسماع في حد ذاته مرغب فيه جدا، وعشان كده ربنا سبحانه وتعالى قال فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأحسن الكلام كلام الله. طيب حس الشيخ اللي انت يعني مثلا زول لو في حس مع ايام رمضان دي مشى مثلا طلع مشوار بعيد عشان يصلي مع امام صوته جميل او كده، فيها حاجه دي ولا؟ لا ما في حاجة، بس هو طبعا يعني الفقهاء لما يناقشوا انه ما يتعطل المسجد القريب، ما يتعطل هو ذاته، ما يكون غيابه فيه تأثير على المسجد. يعني مثلا واحد يمشي مفاتيح المسجد معاه ويمشي يخلي الناس، ولا الميكروفون معاه ويمشي يخلي الناس، ولا هو ذاته إمام أو ممكن ينوب عن الإمام. يعني الأشياء زي دي بيذكرها الفقهاء، لكن الإنسان ما عنده حاجة، بل الإنسان يبحث عن ما يخشى. أنا شايف كثير من العلماء المعاصرين يعني بيستنكروا المسألة دي، لكن ما في وجه للاستنكار الله أعلم. يعني أنا أريد أن أخشع في الصلاة مثلا، أنا أريد أن أخشع دي صلاة طويلة ويقرأ فيها الإمام قراءة طويلة، وأنا أريد أن أعيش بكلياتي وبخشوعي وبخضوعي. الناس يتتبعوا الإمام الذي يطيل، غير الصوت الحسن في ناس بيتبعوا الإمام الذي يطيل الركوع والسجود مثلا. عشان كده دائما بقول مصطفى الإمام أو اختلاف الأئمة في الصلاة، واحد يقرأ بجزء، واحد يقرأ بحزب، واحد يقرأ بنص جزء، واحد يقرأ بما تيسر، دي خير وبركة. في ناس دايرين الصلاة الخفيفة وناس دايرين الصلاة الطويلة، وذول الليلة داير الصلاة الطويلة وبكرة عنده أمر مستعجل داير، فلذلك ده خير وبركة إن شاء الله تعالى. وده كله الحمد لله رب العالمين يعني متاح يعني. ورمضان طبعا شهر اغتنام الخيرات. الشيخ قلت لا ضابط انه لو الغياب ما مؤثر، ما غياب الزول لو ما مؤثر يمشي عادي ما في حاجه. هاي لا ما في حاجه ان شاء الله تعالى، بس ما يشد الرحال يعني. بلا ريب ولا نقص به نستبصر السبل، به منهاج أمتنا، به نتجنب الزللا، هو النبراس يرشدنا، به نستلهم الأملا. تطيب به جراحات ويشفي الداء والعللا، ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد حللا.